وين امك يا قبضاي؟ ليش هيك عم تحكي معي مرت عمي؟ حدا بيضرب مرته هالضرب؟ انا بورجيك. والله مرته هو حر، بيضربها مثل ما بده، شو دخلك انت؟ انا شو دخلني؟ يا عيب الشو ما عليك يا عم بشير، بس العيب اذا طلع من اهل العيب ما عيب. ضب لسانك ولا تكبري بالحكي، واعرفي شو عم تحكي. انا بعرف شو عم بحكي، صحيح هي مرته، بس انه يضربها لا حبيبتي، في وراها ناس ورجال بكسروا له راسه. الايد اللي بدها تنمد على بشير بتنكسر كسر، ومين ما كانت تكون. لك يا عيب الشوم عليك يا عيب الشوم. مرت عمي مي حلوة نحكي هذا الحكي في الباب، الله يوفقك، خلينا نفوت نقعد نحكي جوا. والله لخليك تحلم بضفرة والله. وحياة عينك لخليه يتجوز أربعة. أربع نسوان؟ لك انت بمرة واحدة معوفتي حياته، وانت الرجال بدبوك. اوعى هيك.